السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. كي دوزتوا هاد ال week-end؟ باقي النهار غدا ياك؟ ايوا نتوما عارفين هاد السبت هذا كندوزوه هكذا مع الاحباب كن profiter و شوية، العولي يلعبوا واسراء ياك، قولهم hi. ايوا العواود دابا كانوا في Big Fun في هيلتون كيلعبوا، ودابا غنمشيو موراهم. ادم وإياد خاي، اسراء ديناها معانا. كنا كنتسخروا شي حاجة في المكسيك، تبارك الله الدنيا عامره. وانا ما طلتش عليكم اليوم. اللي تلاقاني اليوم مسك ما شفتينيش، حاله ما انا حاله، ما عندي كانت هاد حاجه، لبست عليا اللي كان وخرجت. طرد عليكم اللي تلاقاني اليوم، هيدا السفرة مشلله، مسك ما شفتينيش اختي. الغزالة ديالي الفنانة تقول لي خلود، تقول لك انا ماشي انا في هاد اللحظه. I love you، شكرا لكم. يا اسراء كتوري لكم الحاجات، قول لهم I love you، I love you. ايوا الحبايب ديالي، تسناو ستوريات اليوم باش نمشي للدار ان شاء الله. الله يكثر خيرك. هذا واذا ما كليتوش الاول والثاني والثالث عاديتك اللي مع بارد، مع هاد السخانه، هاد الحرارة اللي كتجي بعض المرات. شوف بنات، فوت منه، سامحوا لي كنشهيكم، ولكن شوفوا ما اشهار لا والو، السيد كنتسخروا من عنده، كن partager معكم باش نتوما تذوقوا هاد اللذة تستمتعوا. شوف تجي فوت منه كليت وعدي، واخا تعدلوا في الدار والله ما يجي لك بحال هيدا. هي كيف جاك؟ بنين. اسراء كيف جاك؟ ها؟ كيف جاك؟ تسناو ستوريات تمشي للدار، انا منهم الروينه. اللي باغا تخدم من الدار تسناوني اليوم، ما عندي ستوريات مهمين. غنمشي نعمل معكم skincare، مابقاش هيدا مفشوله صاحبتي، تعطيني وش جديد الطاقة الايجابية. والله الا اليوم اللي تلاقاني اليوم تخلع مني، كنت بحال ديك المومياء.